كيفكم يا جماعة الخير؟ اليوم قررنا لعبة المدرسة الشريرة. طبعا خلصت كل هدول، باقي هلا لعبة العنكبوت، وإن شاء الله بصير كل هدول المراحل. أكثر مرحلة بحبها هاي الكرسي وهاي اللي بسك عليه وبخنقها. المهم يلا تعالوا نلعب لعبة العنكبوت بسرعة. طبعا يلا يلا رقد رقد، استنى نخلص البنت حكي. يلا بسرعة بسرعة، شو بدها؟ okay تعالوا نقعد نشوف أول شي شو بدها عشان نفهم التفاصيل. okay طبعا وين بدي أجيب العنكبوت أحطه؟ وين العنكبوت؟ طبعا أنا ما بس أعتقد يعني هنيك. المهم يلا تعالوا نروح ندور على العنكبوت، بس أعتقد فوق. والله يا جماعة يعني يمكن عم بمشي فتاة قدامي. لا بسرعة، هاد كتاب بضل تقعد تقرأ فيه، الله يكسرك يا مرة. المهم بسرعة بدي اياها تروح تنقلع عشان اقدر اخذ راحتي كمان. ما باخذ راحتي ما تكون موجودة، بدي اياها تعلق، يعني بدي اياها تعلق عشان اقدر اخذ راحتي يعني بالحياة. طيب يلا ندور على العنكبوت، على العنكبوت اللي ما بعرف وينه اصلا. هاد العنكبوت. طب اول شي بدنا كفوف عشان بيسمم، لانه اعتقد بيسمم لانه اذا مسكناه بدون كفوف. طبعا ما بدي الاقي الكفوف كمان، حسبي الله ونعم الوكيل ما بلاقي شي. تعالوا شو ندور على الكفوف كمان يا اخي، والله ما بدي ما بدي ما بدي والله ما بدي يا جماعة، بس مضطرين. خاف الله تجيني لاني ما بعرف وين انا اصلا. ما يمكن يلا وين الكفوف هي بتحطها بالموضوع يعني. اعتقد لازم نلاقيه بسهولة، مو متأخرين عم ندور كتير. والله العظيم إنها خنزير شافتني، لا ما شافتني. طيب بسرعة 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 ندور دور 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 بسرعة يا جماعة الخير، خاف تشوفونا لسه ما شفتوا. والله بطلع عمية. ها هذا العنكبوت، بس يعني افتحوا على هيك عشان نجهز. طب أنا وين بدي أحطه يعني؟ أعتقد بقلب الكتاب يعني بدي أحطه. هون كفوف؟ لا. طب هون؟ لا كمان. جماعة الخير بحس حالي إني قريبة كتير منها لدرجة حتى أول يعني لاقيها قدام وجهي، مثل ما حكيت تقريبا شوي بلاقيها قدام وجهي. بسرعة بسرعة يا جماعة الخير يا أخي، بدي إياها تنقلع، ما عم بقدر آخذ راحتي، متوترة تجيني. بس يا الله يا الله يا الله، بس بس. جو بعد عناء يعني لقيته هون للكفوف، هاي المنطقة فيها تماثيل وهيك يعني حركات بركات. أخذت الكفوف؟ إيه صح، أنا لابسته بإيدي. okay بسرعة خلينا نركض ركض ركض. شافتني يا جماعة الخير، شافتني يا جماعة الخير، يا جماعة الخير شافتني. بسم الله الرحمن الرحيم، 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 بسم الله الرحمن الرحيم. يلا عنكبوت تعال بسرعة بسرعة بسرعة، لا تخليني شدك من شعرك. أنا طب خايفة تشوفني هلا تاني مرة مثل ما شافتني من قبل. يلا بسرعة قوم حط لي إياها بالكتاب بسرعة، بثواني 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 بثواني، على الكتاب وعلى غرفته اللي بتقرأ فيها كتاب. إن شاء الله بتموت هي والكتاب إن شاء الله. يلا روح كلها. جيت معي؟ يلا خلاص يلا روح كلها وشدها من شعرها وتلقتها، الله لا يوفق إن شاء الله بتموت إن شاء الله يا رب العالمين. يلا تعال بسرعة بسرعة يا جماعة، يلا يلا نقعد نستناها شوي. يلا طبعا يلا يا جماعة حتروح على غرفتها بسرعة. وصلت؟ لا يا فشلت، حطيتها بالكتاب الغلط. يا الله للأسف الشديد فشلت فشل فشل. يلا بسرعة كفوف، صبر شوي. يلا بسرعة يا جماعة الخير بسرعة بسرعة. ما اسمها كفوف ولا كفازات ولا بكازات، ما بعرف والله شو اسمها. بسرعة بسرعة يا جماعة الخير، والله العظيم انطحري. شافتني يا جماعة، شافتني، حرام يا جماعة يا جماعة يا جماعة، شافتني يا جماعة يا جماعة يا جماعة، شافتني يا جماعة يا جماعة يا جماعة، شافتني يا جماعة. والله آسفة لك، شكرا عنكبوت على الإزعاج. هاي الغرفة يا جماعة رح تقعد فيها هي، حطيت لها إياه العنكبوت عشان يموتوا بقتلة قتل، نخلص منه ونرتاح وتموت ونكيف. الله يوفقه إن شاء الله. بلشنا يا جماعة، يلا يلا بسرعة. تستاهلي إن شاء الله بياكلك، إن شاء الله بتموتي انتي وياه إن شاء الله. ها نجحنا وأخيرا. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا like واشتراك. Bye bye.